اللهم إني أمتك وبنت عبدك وبنت عبدك وبنت أمتك وبنت أمتك ناصيتي بيدك ناصيتي بيدك ماض في حكمك ماض في حكمك عدل في قضاؤك عدل في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك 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 أو أنزلته في كتابك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به أو استأثرت به أو استأثرت به أو استأثرت به في علم الغيب عندك في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري ونور صدري وجلاء